الحين تمام. خلاص الحين تمام يا صديقي. يلا جولة جولة. يلا جولة ابدأ. ومن بكرة يا أصدقائي إن شاء الله إنه يكون النت أحسن من هكذا، لأنه التيك توك نفسه. اصبر يا جني. لا هذا مرتاح. اصبر. لا هذا مرتاح. أمانة عندك أنت، حتى أنت مشك مرتاح لنفسك. يعني حتى أبوك ما هوش مرتاح لك، أنا متأكد إن أبوك ما هوش مرتاح لك. ايوه ايوه. أهم شيء. يلا الحين المتابعين. مرتاح لي أنت، ارحب يا أزرق. شباب كبسوا. لا أنا والله مرتاح، أنا يا مرتاح والله إني مرتاح لك من زمان، وإني بس أنت مشك مرتاح لصورتك أنت، أنا متأكد إن مشك مرتاح لنفسك. بس إن ذي أينو أين زاد؟ هذا وين زاد؟ هذا المكسب صح؟ ايوه ما بحد. وين وصلنا؟ تهوية تهوية. ايوه ايوه. يطرح بدلها قرع قرع، قول له ادخل. يلا اسكه. كبسوا كبسوا هيا أنا. يا ذياب غانم اسلمي راسك. حيا بكم. تكبيساتكم. يلا يلا نندع للمرتاح حكم، نوريكم كيف الأحكام. يا شباب لا يفوز مصطفى، كبسوا. لا تصيح، اهدى اهدى، والله انك باذن الله خسران خسران. يا مصطفى يا صديقي، شوف التيك توك نفسه للبثوث يشتي لي الشبكة قوية. شوف أنا عندما جيت اليمن شليت لي 4G ثابت، خط 4G ثابت، وحملت يا ابني انت بتعنتر ب1 إكس. لا لا، الآن أنا بين أعلمك، أنا عندما ضويت اليمن أتزوج شليت لي 4G ثابت، خط لحالي للبثوث لحاله، وبرسل لك في الخاص VPN، صورة VPN تحمله وادخل فيه باشتراك، وعلى طول تكون تبث كأنك داخل الخليج، ولا يقطع عليك ولا لا صوت ولا صورة ولا تحديات ولا جولات ولا شيء. هذا من؟ وهي بسمع خلاص على طول. باقي لك هولاك اللي هنا وانك ساعة المودم. هولاك. الآن البث سابر. أنا البث تمام، يلا. يا مصطفى، أنت حني يبكر حمود يفتح وشك من هنا من الزرارات مثل التلفون نمط. ايوه ايوه ايوه. رجع يقطع البث عنده، ضروري انه يحسن. أمانة إنه يشبه الشوصري. راسه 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 هو يشفط البث. ايوه. لا الحين البث الآن سابر، ما بيقول بيقطع. ما بيقطع. ايوه شكرا يا حسن حيدر، شكرا. أول مرة ابصر راس 5 لتر. راسك راسك 5 لتر. بعدها ما اسمه، ما شاء الله والرأس بيقول لك مودم ذا هو فاهم في ايوه. بيعبي راسه نت، بيعبي راسه مش المودم، راسه بيعبي. فاحنا هذا راسه يتعبى 10 جيجا ويدخل بث وبعدها بث متحرك، اما صار يفتح التلفون ويبث. أيوة، راسه لا داخل ويجابر. ما شاء الله والراسه. قال لك يا حمود افتح الزرار وبكر الصبح، ما هو هذا النكتة هذا. مدرسة. حسن حيدر اسلم يا حسن، وذياب غانم اسلموا. هيا بتزابجني يا مرتاح، يلا. نفسها. هيا ازبج ازبج ان استطعت. ها؟ عادك ضيف اليوم، اصبر علينا. ما لك يا ضيف، قال عادك ضيف. من طلعنا لطومنا قال عادك ضيف، عادك. اي احنا عن ندخل في الجد. انت كان تظل عرض. لو اندع لك زبجة لا يجي لك شفطة انا في راسك. ها ها. لا نكع لك السن الثاني. يا مرتاح استعد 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 للحكم. يلا يا مرتاحة. يلا يا شباب كبسوها لا يفوز مصطفى. ها بدأ يقطع عنده. يلا يا مرتاح، خلاص فزنا، هذا الجولة الثانية فزنا. يسترك يا ابني، ها عشي عيالي. يا رب يسعدك يا ابني. يا ريان تسلم. يوميات نواي. الله يستر طريقك يا ابني. مها مروان. يلا فزنا فزنا فزنا. 8، 7، 6، 5. يلا انزل انزل فوق السيارة انزل. ها؟ ما تقدروش تفوزوا، ما تقدروش. فزنا. كيف فزنا؟ كيف ما قدرنا نفوز؟ وين فزت؟ أسألك بالله. هذا ما هذا. ليش ما هذا ما هو. خليك اللي بيغلط. ما صفقوا. صفقوا. لا مرتاح، ما بنلعب زراقي. فزنا فزنا، وذا بيتابعوا البث 100,000 شاهد إن إحنا فزنا. طيب اقبل الجولة، اقبل الجولة، من جولتين، ها، من جولتين اقبل الجولة. هيا، ها، يلا. جولتين جولتين، يلا يلا. عنادا للمرتاح. كبسوا يلا. بيكارح بيكذب، قال ما فزناش. يا علي اسلم، يا ريان اسلم. الكابوس ريان وسماء. يا مرتاح سمعنا صوتك، سمعنا أغنية جميلة. نعم. سمعنا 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 أغنية جميلة. أيوه. من عندي. ما أناش حافظ أغاني، أنا إنسان مطوعي. الحاصل دعاء دعاء، سمعنا دعاء. يا مطوعي سمعنا صورة الكاس. قالك هو لو يغني لا يدخل الشاني من هنا. لو تغني يدخل الشاني من هنا، يدخل من والحروف هناك عين. يا مصطفى، أنا الوحيد. أصلا ما يقدرش يقول سين، يقول الثنا لاح. الثنا لاح، الثنا لاح. يا مرتاح. غنيها. يغني السلام عليكم. ها؟ السلام عليكم. غني. السلام عليكم. لو تغني السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. طب إث. شل لك وفيها بلبانة ولا أي شيء أنا، لأنه ما ينفعش مرتاح بالصورة هذه. ها؟ قال بتمرة. بتمرة. تمرة. سودة. تمرانة. شل تمرانة اطرحها. ما شاء الله والراس. أمانة معك راس ما شاء الله يعني. حالية حالية. قال شل شنبك واطرح العدبة، فعل بها. ها. لا قوة. شوف معه راس، راس كالبيتر. طبعا هذا 8 بسطو. 12 هذا. هذا 8، السعر 12 اللي هو فوقها 12 بسطو، هذا راسه 8 بسطو. ايوه. بس بخاخات ما يصرفش. وين صار؟ هرب، عطف. ما هو مصطفى والله ما ناقصك الا اربعة كفرات وانك قلب مجنون. سليمان. سعود القح قم. قح تبم قح. العسر. قح تبم قح. انا فدالك يا عسر. يا مرتاح. الحين هذا دشه انت. انا انا اشتي واحد اقوى. من عندي هذا ابسر والراس نصع وافي. نصع وافي. هذا شوف اللي يجي ابسر ما شاء انا فرقه يجي قلبه طيب، معروف هذا. شوف هذا النوع اللي يجي انا مفتوح شويه. طيب. هذا علق انا بلكونه. يا مصطفى، يا بلكونه كنت اطلع خزن. جي مصر اشتغل كنت حمش سراويل، السروال بجنيه. انت عارف. يلا. على طول ابشر لنا، ابشر لنا والله عادي، ما عمل طلبة الله. هو بيشتغل انا هكذا. وانت ما بتشتغل في مصر الرئيس؟ ها؟ ما بتشتغل في مصر؟ إلهام العنسي، شكرا شكرا مشاهيرو. اوه شكرا يا إلهام العنسي. يا مرتاح، هذا عاصم صاحب البيت جاي يطرنا. كبسوا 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 للمرتاح. ايوه ايوه. ابو محمد اسلم. يا مرتاح، السيارة حق مني؟ حق من السيارة ذي انت فوقها؟ حق مني؟ حق صاحبي. ان شاء الله نشوفكم. شكرا يا ريان. ال top 1 في هذا البرنامج ولكم مع خير 16 حرف، 18 ما بعد. إن شاء الله، إن شاء الله يا مرتاح. ولكن تواجدوا، تواجدوا كل يوم، خلوكم قريبين من محبينكم يا صديقي. دكتور ويلكم. متواجد. رد السيارة يا مقص، رد السيارة. عاد مشينا قريبين منا وقريبين من، ها؟ وذاك صاحب السيارة ورا، وذاك ورا. مريع له، يحاسبه، ينزل يحاسب. ابشر وراك، ابشر وراك، صاحب السيارة وذاك وراك. يا مرتاح، يا مرتاح. من عند الذلحين. يا مرتاح، كيف في مصر؟ ها؟ سابرة مصر؟ مصر سابرة. مصر سابرة وجميلة وشعب طيب وكل شيء طيب. سلم على نانسي عجرم، على نانسي. نانسي عجرم. نانسي، أيوة، في مصر. ومحمد رمضان. سلم على تامر حسني. خسر. خسرت يا مرتاح، يلا. ايش تفعل؟ احلق، احلق اصلع وازرع بيعة، يلا. ايوه، صح، صح. يلا، اديك حك، اديك حك. اصطم بالسيارة حق صاحبك. رجع ريوس واصطم. هذا حك. يلا جيب احكامك. ما شاء الله، والراس معك راس. ها؟ اطبق الحكم وما. انت داري ان هذا الراس بين افكر لي ولاخوتي، انا متحمل اسره. هذا راس، هذا راس عصر، هذا راس عصر. ها؟ قال لك متحمل اسره. والله. أمانة انهم يكونوا يطلعوا يخزنوا هنا، يجنبوا يخزنوا بالسيارات. بعدها كنت عتوفي لك 2000 وتشتري الأصلي، ما هو الراس هذا؟ كان عتوفي. يا مصطفى، كان عتوفي 2000 وتشتري لك الأصلي. هو نزل مصري. اسمع، اسمع. ها. من عرها عرض الجن. يا مرتاح، ما طبقت انت الحكم. يا مرتاح، شل كلبتين وكسر هذا السن، يلا. كسر سنك. قدو مكسور، قدو مكسور. الثاني. مكسور ناموس. الثاني على مد نفعل لك انا طاقة. نفعل لك طاقة صغيرة. اي والله انا خلاص، ادي لك حك. مكسور ناموس. ادي لك حكم، ادي لك حكم، ادي لك حكم بسيط. قل جرحي يؤلمني 10 مرات، يلا. كيف؟ قل جرحي يؤلمني 10 مرات سريع. جرحي يؤلمني، جرحي يؤلمني، جرحي يؤلمني. سريع. جرحي يؤلمني، يؤلمني. جحري يؤلمني. كمل، كمل. سريع. كمل. هيا. هيا، باقي خمس، خمس. باقي جحرك يألمك خمسة. اسمع، اسمع، خلي نسمع. هيا، هيا، هيا. هيا. جرحي يؤلمني، جرحي يؤلمني، جرحي يؤلمني، جحري يؤلمني، جحري، جرحي يؤلمني. يما، يما. الله، الله يفتح عليك يا مرتاح. الله يفتح عليك. بدون قصد والله لو ما تجيبها سريعة. ايوه، ايوه. ايوه، ايوه. هيا جولة. يا اخي فتحت لك جولة، يلا. هيا. هي ذا قدي جولة الآن بتمشي. جولة، لا، بتمشي، يلا. يلا، يلا، هيا، كبسوا. كبسوا. سيروا، طناخة، مشاهيرو، أها. اخلي لكم المرتاح اليوم يثوي قوي. بعدها عادك تزوجت تومه. ايوه والله تزوجت وانت في السجن يا، كان ودي يا صديقي انك تحضر عرسي. الله، كنت عتورع لو مخرج. الله ان كان قدو ضامر. محمد وذا عاد عيتزوج ان شاء الله قريب. ايوه. وإن شاء الله ويكون أجمل عرس، وعقبال ما نشوف السلطان على الكوشة. والله تمام. إن شاء الله تشرفونا كلكم، كلكم عاد تشرفونا. والله نشرفك ونجي ونخدمك ونسافر من مصر لعندك. إن شاء الله، إن شاء الله. يا أخت الجني، وين الشباب يا عيال؟ ما لكم ما تشيروا البث؟ أبو طراش. ها موتو، ها درو، مدري باسم هذا. أبو طراش. ايش اغني لك يا مرتاح، ايش؟ يا مصطفى، هو أيجي لك سؤال ذا الحين، قبل ما يجي لك السؤال من المتابعين داخل هذا البرنامج، أنا بسألك هو. يلا سأل. ما هو محتواك في هذا البرنامج؟ والله محتوايا ما بش مهره. فارغ. ليش، وانت ما هو محتواك؟ ايش هو محتواك؟ أنا بتبيع بسبوسة في التيك توك، ايش بتفعل؟ صدق ما هو محتوى هو. ما فيش محتوى في هذا هنا. بيدخلوا غير يقشقشوا لهم ذا ويتوكلوا. هاي يا نتشر، نتشر يا صديقي، welcome. شباب شيروا البث. لا تصيح، ما يدعمك أحد، لا تصيح. لا تصيح، ما يدعمك واحد. لا لا، شافوا. إنهم بيدعموك هؤلاء من البلاد، يا خالك وعمك وجدك. ها؟ الشباب بيقولوا علمكم كيف تدخلوا جستات. صلي على رسول الله يا أخ مصطفى، أنت والأخ حمود. إذا أنتم تشتوا تلعبوا مع أحد، ضروري إن أنتم تكونوا ضايف لحسابه وهو ضايف لحسابكم. أي واحد تشتوا تلعبوا معه داخل البرنامج، كان خليجي، كان يمني، أيا كان، ضروري تصير تضيف حسابه ويكون هو ضايف لحسابك، وبعدين تدخل من هنا، المضيفين، الحلقتين الذي هكذا يا حمود. الذي تحت. من هنا. اللي هكذا. أيوة، تضغط على هذيك، تحصل اسمه بين الحلقة، بين المتواجدين الذي انت ضايف لهم، تطلب الطلب guest وعلى طول وتبدأوا الجولة. إذا علم. شكرا، شكرا حاسبه. الله المستعان عليكم. شكرا. يا شباب فازوا. يلا الجولة الثانية. خسر. يلا. بعدها ما بالله حكم. بعدها حكم، بعدها حكم. ايقع. أنا يا رجال على صدام خلاص، هددتنا بعدها حكم، بعدها حكم. عفى الله عنكم. أمانة لندع لك حكم هذا الحين. بس تطبقه. احنا أحكامنا جلفة. على العموم، الأخ حمود والأخ مصطفى أصدقائي، بيكون تواجدكم على التيك توك أكثر من تواجدكم على اليوتيوب، يعني مستقبلا، ولا بيكون متوازي بين الاثنين البرامج؟ جاوبه جابره. والله متوازي. متوازي. الأضلاع. أين ما صنفنا سرنا. دحين جابرنا ما اسمك أول. هو صدق اسمه. اسمي خليك على المرتاح بس، اسمي ما قد صرحت به إلا اليوم. لا لا، نشتي نعرف اسمك. نشتي نعرف اسمك. على رسول الله يا مصطفى. بقول لك أنا درست في مدارس من الابتدائية إلى الثانوية، ما فيش في المدرسة ما اسمك، ما اسمك؟ ما ايش اسمك؟ قال لك أنا درست، ما لك؟ قال لك ساعة من اسمك. ادي اختيارات واحنا عنختار. قلبه. نادت، ها؟ ايه، شكل اسمه. أمانة ايش اسمك؟ أمانة، والله أمانة ايش اسمك؟ والله يا مصطفى ما قد لقيت بني آدم اسمه مثل اسمي وأقابله في الحقيقة من يوم خلقت إلى اليوم. عنكاش. ايش اسمك؟ سلطع. خمن، خمن عندك، خمن اسمي. ادي اختيارات. كرشة. هذا اسم صغير الجن، مش هو اسم إنسان. صفرع. صرف جوع. كلسة. ملبخ. زغلول، زغلول. هلزبرغ. ذا الحين بتذكر أسماء ولا بتحضر جن؟ ابن الجب مدري ما. ما هو، وانت ما هو الاسم اللي ما حد داري به، ما هو؟ هو هذا. أمانة إيش اسمك؟ إن ما حد، أنت عارف حتى عندما صرت أقطع ذا الحين الجواز السفر، عندما قطعته وسافرت به، رجعوني من المطار، قالوا ارجع قول أبوك يسمك اسم ساع الجن، نسجل في المطار، نسجل في البيانات. أمانة سألتك بالله إيش اسمك؟ مسكوني في مصر، قالوا هذا اسم ساحر قديم سوداني. مسكوك في مصر؟ اسمك مسكوك في مصر؟ مسكوه اسمه في مصر أبوه. قال مسكوه. مسكوه في مصر، حسبوه سوداني، لقبه سوداني. ما هذا أسماء السودانيين؟ أمانة إيش اسمك؟ عمروس. لا لا، ما أقدرش أصرح يا أستاذ مصطفى، سامحني والله، لأنه هذا أخليك. ما هو والله إنك نادع، يعني نادع قلق، نادع قلق وخوف من اسمك. إيش به سلام، يعني عادي ما هو، والله لو اسمك شوخ عادي قول اسمي شوخ يا أخي، ما في. أمانة هيا، هيا ما اسمك؟ لا لا، ما أقدرش أصرح، ما أقدرش أصرح، سامحني سامحني يا صديقي. أشتي أخلي الشغف في رسله لنا خاص بعده. أيوه أيوه هكذا. يلا رسله. بث بكرة ويقول أهلا يا فلان. ماشي، ماشي. هيا هيا ارسله، أمانة ارسله. قل والله. ارسله خاص. إيش اسمي؟ احلف أنت، احلف أنت. أنا والله ما أتكلم. والله إن أبوك صورته ندع لك اسم، كان كاره لك. أبوك يمكن كان بيكرهك، ندع لك اسم. جي نحلله على الراس هذا. إيش تتوقع؟ أنا أتوقع إن اسمه على الراس، بس الراس على الراس. بصير أرضية كبيرة ما عاد تسميه. الراس مالية، الراس مالية اسمه. سطل، اسمه سطل. اسمك سطل. أنا يعني أحس إن اسمه، أحس يعني إن اسمه صقع. ما إيش؟ شرخ مخوخ. شرحبيل. شرخ مخوخ. يا أخي لو يدي لنا اختيارات. ادي لنا اسمك من بين خمسة أسامي اختيارات وأنا أطلعه من أول. ما لو قد أقول لك الأسماء الخمسة، هو اسمي مميز يعني ما بش مثله، بعد اختاره هو. يستر على السبعة 7 7 7 2، هو اسمه شو رقم؟ كيف مميز؟ شوف يا مصطفى، ادي لنا أسامي مشعة. شوف شوف يا مصطفى، شوف الشغف اللي داخلك علشان تعرف اسمي، هو موجود الآن في سطور محبين المرتاح، يشتوا يعرفوا اسمي وأنا لا، رافض. قلت أوصل مليون مشترك أصرح اسمي. هذا تصريح الاسم. يا مرتاح، قد الدقة الثانية خسرت. أها. طيب ذا الحين أنا داري إيش اسمك، اسمك طيب، أبوك طيب، سماك. طيب. طيب صلي على رسول الله. الأخ مصطفى المومري والأخ حمود، الآن جمهوركم يعرفكم، يعني أنتم المعروف لا يعرف. احنا يمكن نقول احنا من محبينكم ومن متابعينكم دائما على اليوتيوب وعلى مواقع التواصل الأخرى، ولكن الآن جمهوركم يشتي يعرف مصطفى المومري من وين من اليمن بالضبط. من اليمن. بيموه شي بعد نوع الاسم. ايش اسمك يا مرتاح؟ لا تتهرب، ايش اسمك؟ ما شفت الله ما أعرف اسمك، ولا شدي لك أي مجبر وإلا ما أعرف اسمك. يا مرتاح من كم حروف؟ ايش الحرف الأول والأخير بس، يلا. الحرف الأول والأخير. الحرف الأول ميم والحرف الأخير ف. ف. مخ، ما. مخ. زقبرك يا مصطفى. ارحب يا الموسعي، ارحب يا صديقي. الأخير ما هو قلب. الأول ميم والأخير خاء. خاء. ملخاخ. ملخاخ. يا ملخاخ. اسمك ملخاخ. الأول ميم والأخير خاء. الأخير فاء، فاء. يا مرتاح. الأول ميم والأخير إيش؟ فاء، فاء، فاء. والأخير فاء. ملف. ارحب يا الموسعي، ارحب يا الوافي. ها؟ ارحب يا ملفلف. ملفلف. ملفلف من نور. ملفلف، ملف، اسمك ملفلف. انت داري انك صورتك مجمع ساع التلفون. الراس ملفلف. لانك مشك مناسب، شوف راسك ثاني ويديك ثانية وبطنك ساع التلفون مجمع. شلوك وفعلوا. ولا حتى تلقى انت بتقول الاول ميم والاخر فاء. ملفلف. محذوف. مجمع. محذوف. ساع التلفون الصيني هذاك لو ما يجمعوه، حتى لو تبسر هانا اسنانك مطبوعة هانا. مطبع انت، مطبع. ساع التلفون مطبع هذا. اسنانه هانا بيطلع، اسنانه هانا. وفاء في الاخير. بعد يا مصطفى، يا مصطفى، المفروض انت يا مصطفى، محذوف. المفروض انت كنت تبث وانت في اليمين وحمود في اليسار. ليش؟ مثل السيارة. سناطل وما هو. يمين. ايوه ايوه. انت داري نكمل نفعل البث وصاحب البيت يشل لنا داخل كرتون ساع السناطل ويطرح هذاك ثاني شب. الحين الاول ميم والاخير فاء. ايوه. مقص. يا ريان اسلم. معطوف، اسمك معطوف. لا لا، مغرف، مغرف. مغرف. تستاهل، تستاهل. مغرف. تستاهل، اسمك مغرف. أمانة إنه مناسب لك. باقي لك غير هؤلاء. أنا يندع لك أبوك مسمار وهانا وهذك الحديدة. مغرف، مغرف. شباب لا يفوز مصطفى الموسعي. أصدقائي المكبسين شيروا. هيا ماذا الحين؟ أتحداك تفوز يا مصطفى. مناسب له الاسم مغرف. مغرف. مناسب له. لا لا، وشكله مغرف صدق. مغرف. ها بيعبي المغرف. بتعبي ما هو؟ بتعبي ها؟ مرحب يا ابراهيم، مرحب يا ولد المريسي. بس والله ان ابوك صورتك كان كاره لك باقوى قوته لو ما سمك مغرف. بعد المرتاح اول ما ولد. المرتاح اول ما ولد ابوه دخل البيت وبسره قال: من خري هانا؟ يا بشار تسلم. قالوا: يا حج هذا ابنك. قال: ابني هذا ابني. سماه الحاصل مغرف. كان في راس هذاك الساع عاد وش يقول للمرة: وين المغرف حق الحم؟ بسره قال: سم مغرف. غرف بذيه. ايوه، يعني ما عاد بالش، ما كانش يشتي. ولا غير قدوة. فلان اخت الجن يا شباب. ارحب يا ابراهيم المريسي، ارحب يا العم ناجي. Welcome. بدو قريب مننا يا. ايوه يا ابن اليمن عم الصغيري. ادخلوا ادخلوا ادخلوا، صارين ادخلوا. ادخلوا كبسوا، خلونا نوريكم كيف يقع بالمرتاح. 7 8 6، ايوه، لا لا لا. فزنا. لا فازوا. لا. والله. ابن الذين. ها؟ الناس تدعموا المغرف هذا. تدعموا المغرف. احنا غير قلنا والله يا مصطفى. اما فوز ما عاد فوز. مالك يا حبيبي؟ هذا قبو. هذا التحدي الأخير. هذا التحدي الأخير. وحكم، حكم يعني ما بالصفة. يلا هي. حكم ما بالصفة. عنجو الداعمين، الداعمين، فين الداعمين؟ مغرور. ايشو؟ أمانة لندع لك حكم وعد طبق الحكم، حكم ما يصافتش. ما على خلاف، بس حكم العربية اليوم تنفذوها انتوا وحمود الاثنين. اي شو؟ يمسك حمود برجلك وانت تمشي بيداتك 30 خطوة. صح. على طول. يلا لا فزت. قابل هذا إذا فزت. لا هذا فوز، هذا فوز. هو غير قلنا أول نضيفكم جولة جولتين ثلاث. مالك يا الجمهور حمود صيح له. يا مالك يا صابرين احنا. صيح صيح صيح. مدري من هو اللي بيندع له ضغطة واحدة يطلع له مليون. يا مقاول. مصطفى ينفذه هو حمود. ادخلوا ادخلوا ادخلوا، انا اخلي المرتاح هذا المغرف قال لك مرتاح. ها؟ يا اكرم غبيش تسلم. والله يا مغرف وطلعت مالك شي في التيك توك تفوز علي. معانا جمهور، جمهور من داخل الوطن ومن خارج الوطن. يا مصطفى والله لا. جمهور أمانة إن احنا مرتزحين للجبال. يا مصطفى، يا مصطفى. ما دخلنا التيك توك إلا احنا مرتزحين يا أخي جابر. أنا واحد من جمهورك. ما جابر المشتركين هؤلاء. لكن الجولة جولتي، أما احنا من جمهورك يا مصطفى، أنت جولة من؟ أتحداك. جولة الساعة. جولة ما؟ جولة ما أنت الرسالة؟ نبرد لك من المغرب هذا، ركز هنا. أنت عليك اللي تحت، أنا اللي فوق. حيا صديقي. عساف عليك. اسلم يا عساف على الطائرة، اسلم. طلب يلا، طلب، طلب. قد بتطلب. احنا ضيفنا مصطفى اليوم الأول وضيفناها اليوم. خليها سهالة، افرح قلبك، خليها سهالة. من ما دعمك دعمك، اللي ما دعمش عادي، خليها سهالة. قلبت علي. خليها سهالة. ها؟ يا با ويشنب ويجلس. لا. قلبت علي. خليها سهالة. يلا حمود. كم احنا؟ 38. يا عيال لايف. يا عيال لايف. يطلع. نشتوا نطلع. يا تشتوا حكم، تشتوا حكم، تضحكوا، تضحكوا. هو حمود. تضحكوا على المرتاح. ارحب يا صديقي. مقدم 10 سنين. كبسوا، كبسوا أمانة، لا خليكم تضحكوا عليه. لا خلي يسكب فوق راسه أسيت. هاي، ادخلوا، ادخلوا. يا شباب، لا يا مرتاح، أشتيك تحلق، أشتيك تحلق أصلع وتزرع بيعة. هانا تزرع بيعة الآن. على تطلع. شدوا مع الموسعي واخت الجني وفلان. يا شباب، ما بالله هالقوة. والله انه قارح قارح. لا، لا، به واحد فزع معه في الأخير. أيوة، مرتاح يا مغراف. أمانة ما اسمك يا مرتاح، مشو مغراف. وبعدها كيف الفكرة لو ما قلت مرتاح؟ يعني من اللي سمك مرتاح؟ صورتهم بيتعاطفوا معك، سموك مرتاح. وانا ما اخدرش، قالوا ان انت مرتاح، قال مرتاح هذا، مرتاح هذا ما بيخدرش، هذا مرتاح. وزبط الاسم. على فكرة الاسم موجود المرتاح من قبل يمكن 15 سنة، ما هوش من السوشيال ميديا. يا مرتاح عمرك 17. من المال. يا شباب، لا. قال الاسم هذا من زمان. يلا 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 يا جماعة، يلا يلا، اللي يشتي يبسر المرتاح. نشتي حكم سوا، لكن اللي يشتي يضحك على المرتاح يدخل كذا، يدعمه بالكوافي. يلا ابسرها ولا ما اسمهم، منيف وذيا وهذا. إنا ابسر، ابسر الداعمين، ابسر الداعمين هؤلاء الذي ما عنطلب. ها؟ والله ما أطلب. كيف والله ما أطلب؟ أبوي يا قهر قلبي. وما دخلتك أنا. يا مرتاح. ماشي. يا مرتاح، الحكم والله إنه عيستفح فيك. قال ماشي، شو طلب وما لك دخل، فاهم؟ ما نذكر أحد، قول. لا لا ولا لا، اللي تحت. ما اللي تحت هو. هذا. لا يفوز. إنجليزي كله. عيفوز علينا المرتاح، طلب. ما عيفوز، قدو 49. مدري من اللي بيضغط للضغط. ما عيسر شو 6000. يلا. يلا. يا مرتاح يا أمي. بحبك يا مرتاح، بحبك، بحبك، بحبك. يطلع فوق الكبوت حق السيارة. ابعد البطارية حق السيارة وركب راسك بدل البطارية. يا شباب، آخر الثواني يا عيال. يلا ادعموا، ادعموا. ايوه، ايوه. يا ابو زين. حيا بكم. انا افدالك يا ابو زين. حيا بكم، حيا بكم، و I love you. لطمنا المرتاح، لطمنا. ايوه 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 ايوه، كمل الوقت. خلاص. فزنا. احلى فوز. يلا مرتاح. يلا ما هو الحكم؟ ما قصرتوا يا شباب، طيب الداعمين، الموسعي I love you، فلان، العيال المكبسين I love you. خلاص. شوف يا مرتاح، انا شندع لك حكم بسيط، انا قادر اعذبك واقول لك قل سين 1000 مرة، اخليك تتعذب، لانك ما عاد تقدرش. لو اقول لك قل سين ما تقدرش انت. سين سين سين. احكامي انه سين سين سين، قصدك حنومك. انزل. سين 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 سين. يدي اسمه. ادي اسمك، هذا الحكم اللي عليك، تدي اسمك الصدق. هيا قدي هذه. هيا انا كنت قابل يا حمودي مسكني وانا اخطا وذي، والله لا كنت اطبق الحكم. هيا. ما بالله جيب حكم ثاني، أما هذا أجيب اسمي، ما أنا جايب اسمي لو ينزل لك سكور تريليون، مش مليون، تريليون. ايش هو هذا القلق؟ والله انك نادع قلق من اسمك. ايش اسمك، طنقلص او ما هو؟ يا هو ليش قلق؟ ليش خايف؟ ما هو؟ ما أنا خايف والله، ولكن ما اشتيش أقول اسمي. أنا حلفت أوصل مليون متابع أصرح باسمي. خلاص يلا اطلع فوق الكبوت حق السيارة وسنب على راسك. وربي لو أنا دقل لا سابر. ما أنا عاد كيف أسنب على راسي يا مصطفى؟ سنب على راسك، دبر نفسك. بسر والراس هذا ما شاء الله الراس يطلعوا فوق، تقترب وزيد يطلعوا أربعة. يطرح راسه في الخانة ورا. مالك جعم جعم، معك راس ما شاء الله جعم. هذا خليه يرجم لوسط العمارة ويعمر. هيا. طيب، جيب أحكام ننفذها، أما أطرح راسي ما نشتغل يا مصطفى. كيف ايش احكم عليك؟ ينزل تحت. قل سبحان الله والحمد لله. نشتي حكم. الحمد لله دائما وأبدا. ولا إله إلا الله، الله أكبر. هذا لك، هذا لك، هذا التسبيح والاستغفار لك، بينك أنت والله، بيني أنا وأنت صقع. الآن احلق شعرك الآن موس. اختلفنا على الصدام يا رجل، بس جيب أحكام معقولة. كيف أطلع أطرح راسي فوق الكبوت وما تدخلش في العقل؟ لو أنا دريل ما احنا تحت السيارة هي. انزل اجلس تحت السيارة، يلا ساعة ونص سير. والله من السيارة الصغيرة، هي غير تاكسي صغيرة على قريب من الزفلت. راسي كبير والله ما انزل امتد في الزفلت، ينزل يمتد في الزفلت. يلا انزل، انزل امتد في الشارع في الزفلت، انزل يلا. هيا. الحكم الثاني. ايوه. هيا هيا انزل. كيف كذا؟ خلي قاطرة تطلع من فوقك. كيف اخلي قاطرة تطلع من فوقي؟ اسألك بالله. هكذا الحكم، ما عيقع بك شي ما شاء الله راسك. لو تطلع قاطرة من فوقك لا يطر راسك ساعة الغطاية حق اسوي نفسي مطار. يلا يلا امتد امتد. اسوي نفسي امتد، ما امتد. قل هاو هاو هاو. والله ان انا وسط الشارع. باقي قاطرة. جايين. الله اكبر عليك يا مصطفى. الحكم الثاني. والله ان الشوارع مليان عوادم. اين انت، في مصر؟ اي والله يا صديقي. يلا يا غالي نرجع نكون نطلع في البث هذا يوميا ان شاء الله. بس اتمنى يا اخ مصطفى انك تكون قريب من جمهورك، لك محبين، احنا من محبينك. ان شاء الله ان شاء الله. والمعروف لا يعرف، احنا فقط نعرف بان هذا حساب مصطفى المومري هو والاخ حمود المصباحي الرسمي فقط لا غير. اما ان احنا، نعم، نقول ان احنا نشهر مصطفى المومري او الاخ حمود، لا بالعكس هم غنيين عن التعريف. اللهم انه احنا نوصل المحبين ونعرف بحساب مصطفى المومري فقط لا غير. انا ونورتنا نورتنا. يا مرتاح، انا اخوك، انا وحمود اخوتك، شينا في الخاص في الذية مجابرة، يعني خدمة ذية، مشو مجبر توك توك وذية، احنا اخوة باذن الله اخوة. تشتي شي من صنعاء من ذية. والله ما كسبنا من مواقع التواصل الا معرفة امثالكم الرجال الطحاطيح، ومعرفة من بيتواجدوا معانا في البثوث، كان داعمين او متابعين او حاضرين. والله ما كسبناها وما وصلنا الا لهذا الشيء الجميل، وانتم ونعم بكم، ودائما نتشرف بمعرفة امثالكم يا صديقي. خلاص يا مرتاح، انت والخرط خلاص، عاد بيخطب. اقول خلاص. خلاص. شوف شوف يا صديقي يا مصطفى. وهذه يا مرتاح احلى اغنية للمرتاح، احلى اغنية. يا مرتاح بحبك يا مرتاح، I love you، I love you، I love you. اي خدمات. الله معك. في امان الكريم، في امان الكريم، حفظكم.